سلام الله عليكم شباب، وإن شاء الله تكونوا في خير وصحة وعافية. اليوم من العنوان الدرس غريب شوية، يعني مش عادتنا نتكلم إنه البرمجة حرام وإن البرمجة غير مناسبة أو طبعا الموضوع نستهدف فيه فئة مقصودة. الفئة هذه لازم إحنا نكافحها بصراحة، يعني كإحنا كمختصين في المجال إحنا بنضطر إن إحنا نكافح الفئة الذي بتعمل برمجة عكسية للجيل القادم. الجيل القادم لازم يتبرمج صح. سبب جهلنا إلى اليوم كعرب ومسلمين، طبعا الحلقة حامية إلى النهاية، فأتمنى تتقبلوا الموضوع هذا. العرب والمسلمين إلى اليوم فشل من فشل إلى فشل، من فشل إلى فشل، واستمرار لا نهائي من الفشل. أيش السبب؟ لازم ندرس مشكلة. يعني مثل ما تعلمنا في البرمجة أساسا input processing output، المخرج دائما فاشل. أين النجاح مننا كعرب ومسلمين؟ نصير نقول باختصار في برمجة غلط. يعني إيش دخل البرمجة في برمجة غلط فينا؟ يعني الله سبحانه وتعالى خالق كل شيء، خلق العقل الباطن فينا، والعقل الباطن يتبرمج. معناته ان احنا العقل الباطن اذا احنا نحتاج نوظفه في اشياء عظيمة جدا، مجرد نعمل برمجة للعقل الباطن باشياء يعني احنا نتحكم فيها ونسيطر فيها، بنعمل اشياء لا تعد ولا تحصى. وايضا ممكن نفشل فشل لا يعد ولا يحصى، ممكن نعمل الثنتين مع بعض. واذا لم نتبرمج صح نتبرمج غلط. القاعدة هذه نخليها احنا في اذهاننا، يعني قبل ان احنا نقوم بارسالها، أو نحن نحط في اذهاننا اذا لم نتبرمج صح فاحنا نتبرمج غلط، لان العقل الباطني يحبذ انه يتبرمج سواء كسل. اذا لم تتعلم النشاط فانت كسل، اوتوماتيك تبرمجت على الكسل. فالان اذا احنا في عقولنا اشياء مش بتدعو إلى النجاح، إلى التعلم الهائل في علم المعلومات وعلم البيانات وعلم الخلايا العصبية، وكل العلوم الموجودة اليوم، حتى الناس اللي تتكلم على الشرائح أنها حرام. طبعا الموضوع لا تدخل في الموضوع إذا الله سبحانه وتعالى خالق العقل الباطن يتبرمج، مجرد أنك لازم تأخذ معلومات وتبرمجها صح. يعني الله سبحانه وتعالى يعني كان أولى به أنه يحرم علينا هذه الاستراتيجية ويحرمنا من شيء اسمه عقل باطن أساسا، لكن الله ما أحرمنا العقل الباطن. يعني في أفكار معينة بنتكلمها في سلسلة الخرائط الذهنية في توظيف العقل الباطن في كل ما نحتاج. يعني استراتيجية مثلا في الدرس السابع في الخرائط الذهنية، في استراتيجية تخزين المعلومات في كمخازن، نعتبرها نفس الحاسوب. طبعا هذه الاستراتيجية إلى الآن أنا أطبقها وبتعمل نقلة نوعية في حياتي، نقلة نوعية تعلمتها من الحاسوب. يعني أنا أتبرمج عقل باطن، أتعلم من الحاسوب، أبرمج الحاسوب، أبرمج أنظمة ذكية. طبعا أنا مبرمج أنظمة ذكية، أبرمج أنظمة ذكية. أيضا أتعامل أشاهد الحاسوب مع عملية الحاسوب، وأتعلم من العمليات التي أقوم بها بالحاسوب، وأعلم بها العقل الباطن بأشياء لا تعد ولا تحصى. قد يصعب إني أوصفها، ولكن أنا أتعلم بهذا الأسلوب، إنه أنا أعلم الحاسوب والحاسوب أيضا بيعلمني كيف أبرمج العقل الباطن بأشياء أنا أحتاج أعملها بشكل متكرر ومستمر. لأنه صعب إن إحنا نتكلم في طبعا العقل الباطن في أفكار جدا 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 عظيمة وخيالية يعني. فمن يحب إنه يكون في الموضوع هذا، في معنا سلسلة الخرائط الذهنية لتعلم البرمجة وتعلم كل شيء. طبعا الذي يهم إن البرمجة أنا إذا كان لي شأن في الأمة العربية والإسلامية في شيء، يمكن أنا أأمر بتعلم البرمجة لكل مسلم عربي مسلم إنه يتعلم البرمجة. إذا العالم كله يتقدم بهذا المجال، وإحنا إلى الآن في تدهور مستمر، يعني كبنية تحتية حتى في علوم يعني كان في أحد المنشورات نشرت آخر منشور كان يعني على تعلم استراتيجية تفكيرنا بالخلايا العصبية مع استراتيجية نقل المعلومات إلى الحاسوب بأطر عمل يجب البحث فيها. طبعا دخل أحد الأصدقاء المحترمين إلى الخاص قال لي أنت تتكلم في الحرام، يعني دخلت في الحرام الآن. طبعا الموضوع استفزني شوية وحبيت أني أصلح فيديو من أجل الموضوع هذا. لازم يترسخ في أذهاننا أن علم البرمجة
اليوم يعتبر فرض واجب، ويجب تعلمه في أشياء جدا كثيرة. طبعا حتى في استراتيجية الدين وما دين، الناس تتكلم على مثلا كيف نتطهر، مثلا يا الله يطهرنا. طبعا إذا تعلمت استراتيجية حسب تتعلم كيف تطهر نفسك جذريا. إذا تعلم مثلا في الدرس السابق مثلا في خالد الدنيا تعلمنا كيف نفكر في مخازن، تتعلم كيف تفكر تنظف المخازن التي أنت ألفتها أساسا بفكرك من الحاسوب. تعمل أشياء جذرية، مثلا حتى الصلاة لما تجمع يعني نفسك، تجمع معلومات، تجمع كل من أجل أنك تلقي رب الوجود ورب المعلومات مثلا يعني. فأفكار الدين هي الحاسوب. أنا يمكن أختصرها بكلمتين مختصرة، أن الدين يأمر بعلوم الحاسوب، والدين يأمر كل ما نحتاجه في التطور في العلوم وكل الاحتياج. يعني المفروض أن اليوم عالم الدين غير عالم الدين بالأمس، كوننا في تطور مستمر في علم البيانات وفي علم كل ما نحتاج بالتعامل في المعلومات. ونعتبر طبعا، أنا أعتبر الآلة شيء يعني يشبهنا. يعني إحنا يمكن نقدس المعلومات بحيث أنها إذا كانت سلبية أو ننفر منها، إذا كانت إيجابية نحرص عليها ونكبرها، وأيضا نزرعها في الأجهزة. طبعا كل شيء يعني موجود اليوم، حتى الحكمة يعني الحاسوب وكل ما هو موجود اليوم موجود. الحكمة ان احنا نعتبر بهذا الاستراتيجية هذه، نتعامل مع الحاسوب ونتعلم احنا من الحاسوب، وايضا احنا نعلم الحاسوب، وتكون عملية متواكبة بقدرة الله في خلقه بنا احنا، وايضا بقدرتنا من الاستفادة مما خلق الله في الآليات الموجودة دي هذه بنشوفها الآن من التطور ومن كل الأمور الموجودة. طبعا هذا الفيديو كان فيديو سريع، ولكن حبيت أرسل رسالة بعد ما شفت الرد لأحد الزملاء. طبعا تكلمنا في الدرس السابع على هذا الموضوع، يعني تقريبا في الثامن، الانبوت بروسيسنج. طبعا كل شيء بيكون معانا انبوت بروسيسنج اوتبوت. حط في بالك في معك انبوت بروسيسنج اوت، إذا الاوتبوت غلط راجع كل الانبوت والبروسيسنج، لازم تراجعها وتعمل أساس جذري لإدخال مدخلات جدا سليمة، من أجل تكون معالجتك في العقل الباطن جدا قوية، تكون مخرجاتك جدا عظيمة. نقول إلى اللقاء في دروس قادمة، وإن شاء الله نكون موجودين في سلسلة الخرائط الذهنية في الدروس القادمة. طورنا شوي في إنزال الدروس القادمة بسبب تجارب ضخمة جدا جدا. إن شاء الله نكملها، نكمل كل الدروس الفظيعة معكم، وإلى اللقاء.